ريال مدريد حامل اللقب يودع دوري أبطال أوروبا من الدور ربع النهائي بخسارة 2-1 على أرضه أمام أرسنال. ما حصلتش من 21 سنة إن ريال مدريد يخسر في المباراتين ذهابا وإيابا في دوري أبطال أوروبا. ريال مدريد خسر من أرسنال لأن أرسنال كان الأفضل وضيع ضربة جزاء. أرسنال فاز بمجموع المباراتين 5-1. أرسنال كان يستحق الفوز. أرسنال يستحق الفوز بدوري أبطال أوروبا بكل جدارة. أرسنال كان يستحق الفوز بالدوري الإنجليزي لولا سوء الحظ والإصابات. انتظروا أرسنال العام المقبل مع أرتيتا بشكل مختلف. السلام عليكم.